السلام عليكم مشتركاتي الغاليات واللي يشوفوا فيا اول مرة، نقول لكم مرحبا بكم معايا في قناتي. اليوم ان شاء الله جيتكم بهذه السلطة الرائعة، ان شاء الله تجربوها اكيد راح تعجبكم. هنا عندي حبه بطاطا كبيرة غليتها، قطعتها مكعبات وغليتها في الماء والملح. نضيف معاها كمية من المايز، وراح نزيد معاها زيتون اخضر، ونضيف معاها ملعقة من تونه الزيت، وعندي كمية من الزيتون الأسود. راح نتبلها بشوية ملح، عندي ملعقة من عصير الليمون، ونضيف معاها ملعقة من الزيت. نخلط هذه المكونات كلها مع بعض، يعني جربوها بهذه المكونات راح تعطيكم نتيجة رائعة. نخلطهم كامل وراح نزينها. شوفوا هنايا السلطة راح تجي منعشة ورائعة، ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقة. ونشكركم كامل على دعمكم للقناة، وما تنسونيش باللايك والاشتراك.